كي ندخلوا لبيوتنا ونغلقوا الباب ما نعرفوش بنتنا واش عندها ولا وليدنا ولا اخونا ولا بابانا. التواصل نقص. بصح علاش ما قعدتيش عندي يماك وباباك؟ طلقوا. طلقوا. هو راح من جهة وهي راحت من جهة. هي عاودت حياتها، هو عاود حياته، وانا بقيت بين بينات. انا ما علمونيش كل شيرات، انا ما لبسونيش كالشيرات، انا ما قراونيش كالشيرات، انا ما داروا لي والو كالشيرات. إلا الطفلة شافت كلمة ماما أنا ما شفتهاش، إلا الطفلة شافت كلمة بابا أنا ما شفتهاش. وعلاش يماك تحن على أختك أكثر منك؟ هذه ما نحوس نسألها عليها، بالك هي المازوزية، بالك أنا كي نقولها نسألها نقولها ماما، أنا هي حنينة تقول لي أنت ساجية. أختي ربيتها، أختي ما قالتليش، أختي ما قهرتنيش، حتى نبغيها ربيتهم، لا هي لهذا أحمد. شوف انا احمد كي توشي حاجة توشاتني انا خاطر ولادي. تغيظني عمري ما قريت الصح، كي نشوف واحدة قرا ولا تفوت هكا بلاكه في كاش مدينة وما نقراهاش تغيظني عمري في قلبي، نقول كان قراوني والدي ما صراش كيما هكا. انا هاني مزوجه ومطلقة، راه عندي ولد بعيد عليا نحس به، كي نرقد يتفكر وكي نوض نتفكر ولدي كي راه داير، ولدي بعيد عليا، ولدي شراه راه يدير. هاي حنانه ام. صح صح. غلطت ولا ما غلطتش؟ كاع الناس تغلط ياك. ياك تحس فيا الا كاش غلطه انا درتها في حياتي وانا مانيش متكاكيلها وانت راك متكاكيلها. كاع الناس تغلط، ما كاش في الدنيا اللي يقول لك انا ما غلطتش. اللي فات مات في موسمه الثاني مع جلال الشندالي، سهرة الأربعاء 9:15 تاع الليل على شروق TV.